Greetings everybody, I hope you're doing awesome, doing great today. من باب التشجيع على القراءة، لكن القراءة بطريقة reflective وبطريقة auditory أو طريقة سمعية، لأنه مرات القراءة الخاملة وحدك بسبب وجود المشتتات، وجود الانترنت، وجود التليفون، وجود كثير من عوامل التشتيت ما راح تخليك مركز. واحنا في قراءتنا للغة الانجليزية لازم نضمن انه القراءة تكون بسيطة وسهلة ومعتمدة على التقنيات الحديثة، خاصة في مجال اللفظ، لانه ما نفترض انه احنا نعرف الكلمة اللي نقراها لفظا، لذلك يفضل ان نسمعها من native speakers او موجود هذا ال artificial intelligence او الذكاء الاصطناعي اللي يخلينا من يعني الاستماع إلى كيفية نطقها بطريقة سهلة ومبسطة وبطيئة ومتوسطة البطء أو سريعة جدا، أو ما يسمى بالسبيد ريدنج. إذا تحاول تطور السبيد ريدنج مالتك إذا عندك اختبار موجود ضمن فترة معينة أو فترة زمنية يحتاج أنه تكون مركز بها على قطعة. فمن باب وجود كثير من الحاسبات حاليا في السوق، ووجود ترند على اكتساب يعني شراء الحاسبات، كوني لا أؤمن بالاستفادة من التلفون بقدر الحاسبة، كون الشاشة كبيرة عندك إمكانية على الاطلاع على نص أكثر. وجود التلفون مرات يكون بسبب كثرة الإشعارات عالية تسبب لك تشتيت، يحتاج لك على الأقل 15 دقيقة تقرأ يوميا لمدة 30 يوم أو 60 يوم. لازم تطور هذه habit. تطوير الهابت أو العادة 21 يوم وقت ثابت، يعني 15 دقيقة أو 20 دقيقة أو 21 دقيقة 21 يوم. هذه 21 دقيقة للقراءة 21 يوم راح تمكنك من تطوير عادة القراءة لديك حتى تصير عندك الإمكانية على حفظ المفردات أكثر. فعندنا تطبيق حبيت أشاركه وياكم، سهل والتحميل مالته مجاني على الانترنت من المواقع. هذا التطبيق اسمه فريدا. تطبيق اسمه فريدا. هذا التطبيق بخاصية انه ينطيك تحميل بصيغة EPUB، فهو مو قارئ PDF ولا قارئ مايكروسوفت. هذا اكو صيغة اسمها EPUB. EPUB فهو EPUB Reader، اللي هي واحدة من صيغ تشبه صيغة PDF. واغلب الكتب والاصداراتها حديثة موجودة بهذه الصيغة مو بالPDF. فحتى اذا تقرأ PDF يحتاج شنو؟ يحتاج تروح تحوله اونلاين من EPUB الى PDF. فانا حملت كتاب اسمه The Psychology of Money. يعني على سبيل المثال هذا الكتاب واحد من الكتب اللي موجودة، وبيه هو اصلا الويب سايت، يعني من تفتحه، يعني هو مو ويب سايت، هو ابلكيشن. بالابلكيشن يسوي ولوج للستور او متجر بكتب. بس أنا هذا على سبيل المثال أنطيكم إياه للتوضيح حتى واحد يكون على بينه شلون يستخدم هذا التطبيق بطريقة صحيحة. من تفتحها مثل ما تلاحظ الكتاب من تفتحها يطلع لك بعدة صيغ، فننطي read ونختار له read aloud. عندك الrate وعندك الpitch الvoice، هذه أنت تختارها طبعا من النص اللي موجود. ف راح يبدأ يقرأ بهذه الطريقة، فخلينا نسمع. In different parts of the world, born into different economies, experiencing different job markets with different incentives and different degrees of luck, learn very different lessons. Everyone has their own unique experience with how the world works. And what you've experienced is more compelling than what you learn secondhand. So all of us, you, me, everyone, go through life anchored to a set of views about how money works that vary wildly from person to person. What seems crazy to you might make sense to me. The person who grew up in poverty thinks about risk and reward in ways the child of a wealthy banker cannot fathom if he tried. The person who grew up when inflation was high experienced something the person who grew up with stable prices never had to. The stockbroker who lost everything during the Great Depression experienced something the tech worker.
فهذا التطبيق حبيت أشاركه معاكم، وأعتقد أنه تطبيق مسلي جدا ومفيد إلك، يشجعك على القراءة بطريقة جميلة. أتمنى يكون مفيد لكم نوعا ما حتى تمكنك هذه القراءة من الاطلاع أكثر على الكلمات وطريقة لفظها، لأنه تقرأ وتسمع، فأكو channels اثنين مشتغلة عندك بدماغك، راح تمكنك بالمحصلة النهائية من تعلم القراءة بطريقة سلوكية أكثر، تطويرها كسلوك، لأن القراءة هي عادة والعادة هي سلوك. تكرار السلوك يشكل بدماغك عادة معينة حتى تمكنك من الديمومة على التدريب على القراءة. وفي آن واحد تطوير مفرداتك، تطوير تعرفك أو الword recognition اللي عندك يكون أسرع. هذا كان درسنا هذا اليوم، أتمنى لكم نهار سعيد إن شاء الله، ونلتقي بكم بدرس آخر. مدرب اللغة وليد خالد.